السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعي الكرام، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة فاطمة الوجدية. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في افضل الاحوال. صوفيا اولحيان فين كتكمل شهر العسل ديالها. احبابي قبل ما ندخلوا في التفاصيل ما تنساوليش like و partage اشتراك فضلا منكم وليس امرا باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. كما كتعرفوا صوفيا اولحيان ملي احتفلت بالزواج ديالها مباشرة مشات للعمرة هي والزوج ديالها، الله يكمل عليهم بالخير. ودابا رجعوا للمغرب وكتكمل الشهر العسل ديالها في اكادير. انا نخليكم مع الفيديو. وكما شفتوا حبابي صوفيا والزوج ديالها مستمتعين بالجو والله يكمل عليهم بالخير. وكنتمنوا ان شاء الله هذا الزواج يثبت وتطول العلاقة بيناتهم. وبهذا حبابي تنقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.